FM، الكلمة ليك. كل واحد يجي يقول انا طبيب، نقول له وين تعلمت دهان، نقول له وين تعلمت الدهينه، خباز وين تعلمت الخبز. انت تخرج في الجنون وتداوي اللي ما تولدش تولي تولد، واللي عندها سحر تنحيهولها، والبنكاجي اللي معقد مع مرته ترجع له اموره لاباس. اعطيني وين تعلمت، فين، شنو هي، خلينا نتعلموا كيفك. شنو احنا هاك تقول احنا يجينا ونعملوا له، شكونكم انتوما؟ هي تقول تداوي بالاعشاب لهنا، تقول تداوي بالاعشاب، تجيها الحالات وتداويهم. والجن يا اخي العشاب هاو الحشيش قاعد قدام العباد الكل، طالع في الجبل في الارض وعنده سنين ربي العشاب. وشكون قال لك اللي الطب ما يداويش بالاعشاب؟ ما الدواء شنو هو؟ كله مستخلص من الاعشاب الطبيعية يا اخي. الدواء يعني جابت حاجة هي، اما هي انها تعرف السيد هذاك مسحور والا مش مسحور. هاك قد تكلاسي فيهم وتبعث فيه بعض للطبيب النفسي، وشيء تبعث فيه للطبيب اخر، وشيء طبيب اعصاب. معناها المراة عندها معناها diagnostic قدامها و pronostic تعمل فيه وامورها واضحة. وقالت لك انا مانيش تابعه المشعوذين. كل واحد يقول انا مانيش مشعوذ، انا لا اعلم الغيب. ما شكون اللي انتم فاش قاعدين تاكلوا؟ قاعدين تاكلوا في اموال الناس. انتم راهي الدنيا هذه واسعة. باهي الوقت يزرب فينا يا شيخ. راهو السحر ليس موجود، ما فماش حاجة اسمها سحر. نحيو من مخاخكم، هاو تابع وهاو عمل لي وهاني لقيت ما نعرفش شنيا وهاو فما كلام باش يبطله. لا تو فما حتى الابطال عن بعد زاد ولا بالبلوتوث السحر يتنحى. Cap FM، الكلمة ليك.